السلام عليكم طلابنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. واليوم نبتدي بمحاضره جديدة تابعه الى محاضرات الفصل الثاني. بابا، ما احب اطيل عليك واختصر لكم الموضوع كله. اليوم اهم محاضرة بالفصل الثاني واصعب محاضرة طبعا بالفصل الثاني، يشوفوها الطلاب. اهم محاضرة واصعب محاضره، اكثر الطلاب تعاني من هاي المحاضره، اكثر الطلاب شنو؟ تعاني من هاي المحاضره، يقول صعبة. اخذنا القطع المكافئ كله شرحناه بالتفصيل، واخذنا القطع الناقص ايضا كله شرحناه بالتفصيل، واخذنا القطع الزائد ايضا شرحناه كله بالتفصيل. ربطنا الناقص بالقطع المكافئ، صح؟ ربطنا الناقص بمن؟ بالمكافئ. وربطنا الزائد بالمكافئ، ربطنا الزائد بمن؟ بالمكافئ. وربطنا الزائد بالناقص بسؤالين، صحيح؟ اليوم راح نربط الناقص بالزائد بالمكافئ. ايش نربط؟ الناقص بالزائد بالمكافئ. انا انصحك نصيحة، هاي المحاضرة لا تدخلها اذا ما قاري الناقص وقاري الزائد وقاري المكافئ. يعني انت لازم تضبط المكافئ كله ومضبط الناقص كله ومضبط الزائد شنو كله في سبيل تفهم هاي المحاضرة. لازم شو مضبط؟ الناقص والزائد والمكافئ. يلا تدخل بهاي المحاضرة لازم شو مضبط؟ المكافئ والناقص والزائد، يلا تقدر تحل هاي المحاضرة وتفتهم هاي المحاضرة. انتبهوا وياي على السبوره، خليني اوضح لك في فقره ملاحظة عندنا. اكتب ملزمتك يلا. المغوغ ثلاثة أنواع. المغوغ كم نوع؟ المغوغ ثلاثة أنواع. المغوغ كم نوع؟ ثلاثة أنواع. يلا، المغوغ ثلاثة أنواع. عوف لي كتاب، بعدين اكتبي على اليوتيوب، اكتبي على اليوتيوب بعدين. المغوغ ثلاثة أنواع. كم نوع بالمغوغ؟ ثلاثة. النوع الأول والنوع الثاني والنوع الثالث. ركزوا وياي على السبورة. النوع الأول ناقص يمر، okay، والنوع الثاني زائد يمر، والنوع الثالث بؤغة تمر. لو يقول لك قطع ناقص يمر، لو يقول لك قطع زائد يمر، دبل ايش؟ لو يقول لك بؤغة تمر وياي، لو ناقص يمر. احنا اخذناها، اذا ناقص يمر شنو يعني؟ اما A او B، واذا زائد يمر A دائما. اليوم اذا بؤغة تمر نحصل C، okay؟ اذا ناقص يمر اما A او B، واذا زائد يمر A دائما، واذا بؤغة تمر C. انتبه عليه، اذا ناقص يمر لو A لو B، واذا زائد يمر A دائما، واذا بؤغة تمر C دائما. تعال بقى على السؤال. جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع. اقرا السؤال كلمة كلمة وبهداوة. اقرا السؤال شنو هو؟ كلمة كلمة وبهداوة. جد معادلة القطع الزائد. اذا راح اطلع معادلة مال القطع شنو هو؟ اللي هو كسر ناقص كسر يساوي ال A تربيع ثابتة هنا وال B تربيع ثابتة هنا. كلامي صحيح؟ جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرتاه هما بؤرتي القطع الناقص. جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرتاه هما بؤرتي القطع الناقص. شنو اسوي؟ شو نسوي؟ جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرتاه هما نروح للناقص، نروح لمن؟ نطلع بؤرته تصير بؤرة الزائد، صح؟ يلا، جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرتاه هما بؤرتي القطع الناقص. نروح للناقص، نروح لمن؟ X تربيع على 9 زائد Y تربيع على 25 شو يساوي؟ 1. انتبه على السبوره. X تربيع على 9 زائد Y تربيع شو على ايش قد؟ على 25 يساوي 1. هذا القطع شنو نوعه؟ ناقص. هذا القطع شنو نوعه؟ شلون عرفته؟ من الاشارة زائد. اذا الاشارة زائد القطع شنو هو؟ جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة من هو؟ لازم نطلع بؤرة الناقص تصير بؤرة للزائد، صح؟ زين، هذا الناقص شلون نطلع بؤرته؟ احسنت، حلال مشاكل مال الناقص شو يقول؟ A تربيع يساوي B تربيع زائد C تربيع. الكبيرة A تربيع، صح؟ بالقطع الناقص الكبيرة من هي؟ A تربيع، والصغيرة وال C تربيع اني اريدها. زين، اسالك سؤال، موجب 9 تنقل، اذا ال C تربيع ايش قد؟ C تربيع تساوي 16، اذا ال C ايش قد؟ زائد. ناقص 4. البؤغة شلون اكتبها؟ سينات لو صادات؟ الكبير جوا y 0 بزائد ناقص 4. جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ الذي بؤرته بؤرة القطع الناقص. بؤرته بؤرة يا قطع؟ رحت المن؟ للناقص، سويت له حلال مشاكل، ايش طلعت؟ بؤرته. زين، هاي البؤرة غير مال القطع الناقص؟ نفسها المن؟ للزائد، لان قال لي جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع؟ الذي بؤرتاه هما بؤرتان ناقص. اروح المن؟ كان يقول لي جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة المكافئ، اروح المن؟ للمكافئ، اطلع بؤرته تصير للزائد. اليوم قال لي جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة من وين؟ بؤرة الناقص. نروح المن؟ للناقص. طلعنا بؤرة الناقص ولا طلعناها؟ تصير بؤرة المن؟ للزائد. تصير بؤرة للزائد. اذا بؤرة للزائد شنو فوائدها؟ احسنت. اذا c تساوي 4، ال c تربيع والموقع. قلت لك هذا كله وين ينذب؟ عذرا على المصطلح، بالزباله، ما اهتم له، صح؟ هاي معلومه. اقرا السؤال مرة اخرى: جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة الناقص. حكي عدل؟ كملنا منها. ويمس دليل القطع المكافئ. اذا زائد يمس او زائد يمر او زائد يقطع، شو حصل؟ اي، شو حصل؟ زين، شو يمس؟ دليل القطع المكافئ. نعرف نطلع دليل؟ موجب 12 تنقل x تربيع تساوي سالب 12 y، بالمقارنة x تربيع تساوي 4 b y. بالاختصار او بالحذف، هذا نسويهن، ال b ايش تطلع؟ ال b بيها 1، بيها سالب 3، صح؟ البؤغة وين؟ مكانها على الصادات. اسمح لي، هو قال لك يمس بؤغة لو يمس دليل؟ هاي بؤغة لو دليل؟ لازم شو احولها؟ اذا دليل y يساوي 3 يمس هاي، صح؟ اذا زائد يمس شو يحصل؟ a. اذا زائد يمس، اذا a تساوي 3، a تربيع. هاي منية؟ a تربيع. وهاي منية؟ في ربط الناقص والزائد نستخدم حلال المشاكل مرتين. اذا اول واحد مال ناقص، ثاني واحد مال من هو؟ مال زائد. اذا c تربيع يساوي a تربيع زائد ال c تربيع ايش قد؟ ال a تربيع ايش قد؟ ال b تربيع ايش قد؟ موجب 9 النقل 16 ناقص 9، b تربيع تساوي 7. جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد، يعني ثابتة. هنا ال a تربيع وهنا من هو؟ البؤغة وين؟ قال لي اذا صادات y تربيع ب x تربيع. صعبة؟ دارسين ناقص، دارسين المكافئ، دارسين الزائد، ضابطين ثلاثتهن. الربط الثلاثي جدا سهل. الربط الثلاثي شنو هو؟ صدقني الاعادة ما تفيدك. الاعادة شنو هو؟ اخذ لك هذا السؤال، راح تفتهم السؤالين اثنينهن. تعرفني، اذا يحتاج اعاده اعيد له، ماشي، ما تعجز منه، بس هذا السؤال يخليك تضبطهن اثنين وياي. بالك انتبه على السبوره. جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ اذا كسر ناقص كسر يساوي، اثبت ال a تربيع. جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة ناقص، روح المن؟ نطلع بؤرته تصير بؤرة المن؟ بارك الله بيك. 20 x تربيع 36 y شو يساوي؟ تعال لاحظ الفرق بابا غدير. هنا قال لك جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة القطع الناقص، حكي عدل؟ هنا هم نفس الشيء، جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة القطع. شنو فرق هذا السؤال عن هذا السؤال؟ اكو فرق بسيط. هنا المعادلة مرتبة، هنا المعادلة ايش بيها؟ مبهدلة. شلون ارتبها؟ ابا بابا له اقسم على 720، اقسم على 720، اقسم على 700، اما انزل مقام المقام، مو صحيح؟ انزل شنو؟ والاختصار بهيك سؤال ناجح، مو صحيح؟ بابا الصفر ويا الصفر، على 2 على 2 36. السبعة بيها ايش قد؟ 3 ويزود 1 12، كم 2؟ 6، صح؟. اذا يابا هاي طلع 36، 100% هذا شو راح يطلع؟ 20. 100% هذا شو راح يطلع؟ اذا راح يصير x تربيع على 6 y تربيع على شو يساوي؟ ايش صار السؤال؟ جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة القطع الناقص. نستخدم حلال المشاكل، مو صحيح؟ يلا، الإشارة شنو هي؟ يعني القطع. حلال مشاكل مال منو هو؟ A تربيع يساوي B تربيع C. الكبيرة A تربيع ايش قد؟ الصغيرة B تربيع ايش قد؟ وال C تربيع موجب 20 تنقل، 36 ناقص 20 16، موجب 20 تنقل، 36 ناقص 20 يؤدي الى C شو تساوي؟ موجب سالب 4. اجي اكتب له البؤره، هذا الناقص، الكبيرة جوا x، البؤره وين؟ موجب سالب. هنا الكبيرة جوا y، البؤره وين؟ اقرا السؤال مرة اخرى، جد معادلة القطع زائد. وين بالك؟ من هاي؟ اي هم خطأتي. المعادله، جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ الذي بؤرته بؤرة القطع. رحت للناقص لو ما رحت؟ سويت، رتبته وسويت له حلال مشاكل، طلعت بؤرته، مو صحيح؟ تصير بؤرة لمن؟ للزائد، لان قال لك جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة القطع الناقص. زين ابو رايه، رحنا للقطع الناقص يا مصطفى، طلعنا بؤرته، تصير بؤرة لمن؟ تصير بؤرة للزائد. اذا صارت بؤرة للزائد شنو فوائدها؟ C تساوي 4، C تربيع تساوي 16، والموقع وهذا كله وين؟ ممتاز. ويمس، جد معادلة القطع الزائد بؤرته بؤرة المكافئ ويمس دليل القطع المكافئ. إذا زائد يمس شو حصل؟ زين، شو يمس؟ دليل القطع المكافئ. جيب القطع المكافئ، موجب 8 تنقل، y تربيع تساوي سالب 8، y تربيع تساوي 4 b. بالمقارنة ايش بيها واحد؟ بيها ايش قد؟ سالب 2. اذا ال b تساوي سالب 2. اكتب له البؤرة، مكانها وين؟ سالب 2. اسألك سؤال، قال يمس دليل لو يمس بؤرة؟ هاي بؤرة المكافئ، مو صحيح؟ لو قال لك يمس بؤرة القطع المكافئ يمس هاي، بس هو قال يمس البؤرة ولا يمس الدليل؟ الدليل لازم اقلب عكس الاشارة. x تساوي موجب 2، هذا الدليل، صح؟ اذا قال يمس الدليل شو يحصل؟ A يساوي 2، A تربيع 4. هاي من هي؟ هاي من هي؟ نستخدم حلال المشاكل مرتين، اول واحد مال منو؟ ثاني واحد ابطال مال زائد شو يقول؟ ال C تربيع ايش قد؟ ال A تربيع ايش قد؟ ال B تربيع موجب 4 تنقل، اذا ال B تربيع ايش قد؟ هاي من هي؟ هاي من هي؟ جد معادلة يا قطع؟ يا قطع؟ اذا زائد هاي ثابتة من هي؟ وهاي ثابتة من هي؟ البؤره سينات او صادات؟ x تربيع. هسه اعتقد انت فهمت السؤالين؟ صعبين؟ صعبين؟ نرجع لهذا بالاخير لان شوية صعب، نرجع لهذا شو كتب تاج شوية بفكره، بشنو؟ مو فكرة وانما شوية ربط بالمكافئ، ماخذي ما بي صعوبة، تخافون. المرور كم نوع؟ ناقص يمر، زائد يمر، بؤرة تمر. يلا غسل بالك شوي بابا، انتبه علي. جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة يا قطع الذي طول محوره الحقيقي. جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ إذا كسر ناقص كسر شو يساوي؟ جد معادلة القطع الزائد يعني كسر زائد كسر شو يساوي؟ ركز، جد معادلة القطع الذي طول محوره الحقيقي يساوي بابا قلنا البعد بين بؤرة المكافئ طبعا ما قالت فيها باع، انا قصدي السؤال. هاي الغبية دوت، هاي لو اعتمد عليش بابا اضيع كل شيء. ردي لي رابع عيدي. علما ان بؤرتيه تمر براس الناقص. ما يحتاج، انتبه على السبوره، انتبه على السبوره. نعم، جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع، جد معادلة يا قطع. تذكرون من قلنا البعد بين بؤرة المكافئ ودليله يقصد بها 2P؟ قلنا البعد بين بؤرة المكافئ ودليله شو يقصد بها؟ حيث ان P تؤخذ من المكافئ. اخذناها لو ما اخذناها؟ البعد بين بؤرة المكافئ ودليله شو يقصد بها؟ 2P، حيث P تؤخذ منين؟ تتذكرون السؤال ابو المساحة والذي بعده البؤري؟ قلنا 2 C يساوي البعد بين بؤرة المكافئ ودليله. قلنا شنو معناها؟ يقصد بالبعد بين بؤرة المكافئ ودليله 2P. تعال، جد معادلة القطع الزائد الذي طول محوره الحقيقي يساوي البعد بين بؤرة المكافئ مع دليله، شو يقصد بها؟ 2P. ذكرتوا لو ما ذكرتوا؟ جد معادلة القطع الزائد الذي طول محوره الحقيقي يساوي البعد بين بؤرة المكافئ مع دليله. قلت لكم البعد بين بؤرة المكافئ مع دليله، اذا تتذكروها، قلت لك يابا هاي البؤرة وهذا الدليل، صح؟ قلت لك هذا P وهذا شنو؟ فالبعد بين البؤرة والدليل من قلت لك P زائد P 2 P. ذكرت ما ذكرت؟ جيد. جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع الذي طول محوره الحقيقي يساوي البعد بين بؤرة المكافئ مع دليله 2P. قلت لك P تؤخذ منين؟ من المكافئ. سالب 24 x تنقل، y تربيع تساوي موجب 24 y تربيع تساوي 4 P. ال P ايش تطلع؟ ال P تساوي 6. اذا ال P ايش قد؟ 2، اي تساوي 2 في 6. اقسم على 2، ليش اضرب؟ ايش تساوي؟ A يساوي 6، A تربيع 36. حكي عدل ولا مو عدل؟ جيد، بالك وياي. علما ان بؤرتيه تمر، من اللي يمر؟ لا، علما ان بؤرتيه تمر. قلت لك اذا ناقص يمر A او B، زائد يمر A. اذا بؤرة تمر، قال لك علما ان بؤرتيه تمر، اذا بؤرة تمر شو حصل؟ حلو، اذا بؤرة تمر شو حصل؟ قال لك علما ان بؤرتيه تمر، وين تمر؟ براس الناقص. راس الناقص يعني من هو؟ A، يعني ال A مال ناقص، صح؟ زين، غير هاي ال A تربيع 100، ال A ايش قد؟ 10. اذا ال C تساوي 10. اعيد، علما ان بؤرتيه تمر، يعني البؤره تمر، مو صحيح؟ اذا البؤره تمر قلت لك شو تحصل؟ اذا زائد ناقص يمر A او B، زائد يمر A، بؤرة تمر C. قلت لك يابا، قال لك علما ان بؤرتيه تمر، يعني بؤرة تمر. اذا بؤرة تمر شو تحصل؟ C. زين، بؤرة تمر وين؟ راس الناقص. زين، راس الناقص غير ال A مال ناقص، هذا القطع الناقص هاي من هي؟ A تربيع. هاي من هي؟ يعني ال A ايش قد؟ 10. ال A ايش قد؟ 10. حلو، ال C ايش قد؟ 10. وين؟ على السينات. C 10، C تربيع 100. هاي من هي؟ C تربيع. وهاي من هي؟ جد معادلة يا قطع، يعني C تربيع يساوي A تربيع زائد B. C تربيع ايش قد؟ ال A تربيع ايش قد؟ ال B تربيع ايش قد؟ مجهولة. موجب 36 تنقل، سالب 100 ناقص 36، B تربيع تساوي 4. هاي من هي؟ وهاي من هي؟ جد معادلة القطع الزائد ثابتة، هنا A تربيع وهنا البؤرة وين؟ يعني X تربيع. اعيد، جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع، يريد معادلة يا قطع، جد معادلة القطع الزائد الذي طول محوره الحقيقي 2 A يساوي البعد بين بؤرة المكافئ مع دليله. شو يقصد بها؟ انتبه عليها، قلت لك يقصد بالبعد بين بؤرة المكافئ والدليل شنو يعني؟ 2 P، حيث P تؤخذ منين؟ من المكافئ. ال P ايش طلعت؟ 6، 2 و2، A 6، A تربيع. حلو، علما ان بؤرتيه تمر. اذا قال لك زائد يمر، قطع زائد يمر، شو احصل؟ A. اذا قال قطع ناقص يمر A او B، واذا قال لك بؤرة تمر، قال لك علما ان بؤرتيه تمر، وين تمر؟ براس الناقص. زين، راس الناقص غير ال a مال ناقص. زين، تعال، هاي مو ال a تربيع بالمعادله؟ يعني ال a ايش قد؟ 10. زين، ال c وين؟ غير هي على راس، على السينات، مو صحيح؟ لان ال a وين؟ ال a على السينات، البؤره وين؟ حلو، c 10 c تربيع، هاي من هي؟ وهاي من هي؟ جد معادلة يا قطع؟ الزائد، حتى طلع b تربيع ايش قد؟ 36. هذا السؤال يفهمك، هذا السؤال، okay؟ هذا السؤال شو يفهمك؟ هذين السؤالين واحد، فكرتهن واحد، وهذين السؤالين شنو؟ فكرتهن واحد، وهذا فكرته مغايره، انتبه عليه على السبوره. تعال انتبه عليه، انتبه عليه، ركزوا. بس ساعة بدقائق. جيد، تعال انتبه عليه. جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد، واضح؟ جد معادلة القطع الزائد الذي يمر، من وده يمر؟ قطع إذا زائد يمر. حلو، جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد الذي يمر ببؤرة، لازم اطلع بؤرة الناقص واقول له هذا الزائد يمر بيها، يعني تصير له a. واضح؟ اعيد، جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد، يعني كسر ناقص كسر يساوي جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد الذي يمر، إذا زائد يمر، وين يمر؟ ببؤرة، جيب الناقص، x تربيع على زائد y تربيع على شو يساوي؟ هاي الإشارة زائد، يعني القطع شنو هو؟ حلال مشاكل مال a تربيع b تربيع c تربيع. الكبيرة a تربيع ايش قد؟ الصغيرة b تربيع، ال c تربيع ايش تطلع؟ موجب 9 النقل، اذا يؤدي الى c تربيع تساوي، اذا يؤدي الى c ايش قد؟ موجب سالب 4. بابا، هذا الناقص الكبيرة جوا y، البؤرة وين؟ جوا y، صار جيد، 0 بموجب سالب 4. عيد، جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد الذي يمر ببؤرة الناقص، مو هاي بؤرة الناقص؟ زائد ايش بيها؟ يمر، مو زائد؟ إذا زائد يمر a. حلو، a ايش قد؟ a يساوي 4، a تربيع. زين، ال a مهم تعطيني موقع بؤرة؟ ال a وين؟ إذا البؤرة وين؟ حلو، وطول محوره المرافق 2b، وطول محوره المرافق يساوي المسافة بين بؤرة المكافئ مع دليله 2b. استونا قلنا المسافة بين بؤرة المكافئ ودليله، شو يقصد بها؟ هنا قال لك يابا وطول محوره الحقيقي المسافة بين بؤرة المكافئ ودليله 2b. هنا قال لك وطول محوره المرافق 2b يساوي المسافة بين بؤرة المكافئ مع دليله 2b، حيث b تؤخذ منين؟ من المكافئ. يلا بابا، موجب 8 x النقل، y تربيع تساوي سالب 8، y تربيع تساوي 4 b. ال b ايش تطلع؟ ال b ايش تطلع؟ اذا 2 b يساوي 2 في سالب 2 و2، ال b تساوي سالب، ال b تربيع، b تربيع تساوي، هاي من هي وهاي من هي؟ احتاج حلال مشاكل مرة اخرى؟ لا، عندي a تربيع وعندي من وين؟ البؤره وين؟ حلو، ال a تربيع ثابتة هنا 16، صح؟ وال b تربيع ثابتة هنا ايش قد؟ البؤره وين؟ y تربيع. صعبة؟ اعيد، جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد، بالاخير اطلع معادلة قطع شنو؟ جد معادلة القطع الزائد، بالاخير اطلع معادلة قطع شنو؟ جد معادلة القطع الزائد الذي يمر، منو دا يمر؟ اذا زائد يمر. زين، وين يمر؟ يمر ببؤرة الناقص. لك بابا، زائد دا يمر ببؤرة الناقص، غير اطلع بؤرة الناقص، الزائد يمر بها شو تصير؟ a. زين ابو رايه؟ نعم يا بابا، جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع؟ الذي يمر، اذا زائد يمر، وين يمر؟ جبت الناقص وما جبته؟ سويت له حلال مشاكل، طلعت بؤرة ايش قد؟ 0 و4. زائد يمر ببؤرة الناقص، مو هاي بؤرة الناقص؟ إذا زائد يمر شو أحصل؟ a 4، a تربيع، ال a وين؟ إذا البؤرة وين؟ حلو، وطول محوره المرافق 2b يساوي المسافة بين بؤرة المكافئ مع ذيله. 2b. هنا اقول لك وطول محوره الحقيقي 2a يساوي المسافة بين بؤرة المكافئ وذيله. تذكرون السؤال؟ قال والذي بعده البؤري 2c يساوي المسافة بين بؤرة المكافئ وذيله 2p. يلا، وطول محوره المرافق 2b يساوي المسافة بين بؤرة المكافئ مع ذيله 2p، حيث p تؤخذ منين؟ جبت المكافئ، رتبت ال p، ايش طلعت؟ سالب 2. وياي 2 و2، ال b سالب 2، ال b تربيع، ال b تربيع ايش قد؟ هاي من هي؟ وهاي من هي؟ قال بؤرة وين؟ صادات. هاي ال a تربيع و b تربيع ثابته، اذا صادات y تربيع x تربيع. صعبة؟ تعال جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع؟ الذي طول محور الحقيقي 2 a يساوي البعد بين بؤرة المكافئ مع ذيله. ال p تؤخذ منين؟ ايش طلعت؟ 6. يعني اشيل p، شو اخليه؟ 2 و2، a 6، a تربيع، علما ان بؤرتيه تمر. زائد يمر لو ناقص يمر لو بؤرة تمر؟ اذا بؤرة تمر شو احصل؟ علما ان بؤرتيه تمر، وين تمر؟ براس الناقص. راس الناقص غير ال a مال ناقص. ال a تربيع ايش قد؟ ال a ايش قد؟ اذا c 10، c تربيع، ال a وين؟ اذا البؤره وين؟ هاي من هي؟ a تربيع. هاي من هي؟ جد معادلة يا قطع. اذا حلال مشاكل مال زائد b تربيع، ايش طلعت؟ هاي من هي؟ وهاي من هي؟ البؤره وين؟ المعادلة جدا سهله. تعال جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع؟ ركز وياي. جد معادلة يا قطع الذي بؤرته بؤرة القطع او علما. شو اطلع له؟ شنو اطلعها؟ حلال مشاكل، طلعت بؤرة ولا ما طلعت؟ جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع الذي بؤرته هما بؤرة القطع. رحت المن؟ للناقص. طلعت شنو؟ صارت بؤرة للزائد، مو صحيح؟ c 4، c تربيع. والذي يمس، اذا زائد يمس a. زين، شو يمس؟ دليل القطع المكافئ. هذا القطع المكافئ جبته، طلعت بؤرته 0 وسالب 3، صح؟ انتبه، قال يمس البؤره ولا يمس الدليل؟ شلون احول بؤرة دليل؟ عكس الاشاره. اذا هي سالب 3، الدليل ايش قد؟ يمس الثلاثه، يعني ال a 3، يعني ال a تربيع. هاي من هي؟ هاي من هي؟ ربط ناقص بزائد. اول حلال مشاكل مال ناقص، ثاني حلال مشاكل مال زائد. طخت، حتطلع b تربيع. جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع الذي بؤرته بؤرة القطع. اروح علما بس ما مرتب، رتبته ولا ما رتبته؟ اسوي له حلال مشاكل حتى شو اطلع؟ بؤرته. جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة القطع الناقص. هاي بؤرة القطع الناقص. قال لي بؤرته بؤرة القطع الناقص، شو يحصل؟ c 4 بؤرة، c 4، c تربيع. والذي يمس، اذا زائد يمس a، اذا زائد يمس بؤرة القطع المكافئ لو دليل القطع المكافئ؟ هذا القطع المكافئ طلعت بؤرته سالب 2، يمس البؤرة ولا يمس الدليل؟ اذا البؤرة سالب 2، الدليل ايش قد؟ يمس الاثنين، يعني ال a 2، ال a تربيع. يعني اذا زائد يمس a. هاي من هي؟ هاي من هي؟ c تربيع. اول حلال مشاكل مال ناقص، ثاني حلال مشاكل. جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة يا قطع الذي طول محوره الحقيقي 2 a يساوي البعد بين بؤرة المكافئ مع دليله 2b، لأن البعد بين بؤرة المكافئ والدليل حاله حال المسافة بين بؤرة المكافئ 2b. b من تؤخذ؟ من المكافئ. ال b ايش طلعت؟ 6. 2 و2 تروح، ال a 6، ال a تربيع 6. علما ان بؤرتيه تمر. يا نوع من المرور هذا؟ اللي هو بؤرة تمر. اذا بؤرة تمر شو احصل؟ حلو. علما ان بؤرتيه تمر، وين تمر؟ راس الناقص. من هو؟ ال a مال ناقص ايش قد؟ لا، ال a تربيع 100. ال a ايش قد؟ يعني c 10. ال a وين؟ يعني c وين؟ على السينات. c 10، c تربيع. هاي c تربيع. هاي من هي؟ جد معادلة يا قطع، حتطلع b تربيع. تعبتوني، انتبهوا وياي. جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع الذي يمر، منو دا يمر؟ اذا زائد يمر a. وين يمر؟ جبت الناقص وما جبته؟ طلعت له بؤرة ولا ما طلعت له بؤرة؟ زائد يمر بها، شو احصل؟ a، يعني a 4، a تربيع. حلو. وطول محوره المرافق يساوي البعد بين بؤرة المكافئ مع دليله. ال p من تؤخذ؟ ايش طلعت؟ سالب 2. 2 و2 تروح، ال b سالب 2، ال b تربيع. هاي b تربيع، هاي a تربيع. احتاج حلال مشاكل؟ تعال، هذا السؤال اخليه عليكم. تعال، كيفتي بابا موتي اصل بس ساعة بدقائق. التصوير كم دقيقة صار؟ 8:55. تعال انتبه علي. هسه ذين الاربع اسئلة واضحات؟ يلا انتبه علي. صعبات مو؟ يراد دقه، مو صحيح؟ تعب وترجع تقراهن. غدير ما شو مستواك متحسن، شنو السالفة؟ تقرا على غير مدرس؟ غدير يمكن تقرا على غير مدرس. جيد. طلابنا طالباتنا، وهنا نختم محاضرتنا، وهذا السؤال نأجله على المحاضرة القادمه. هذا السؤال نأجله على المحاضره. ذني واضحات الاربعه، وكل سؤال شرحته اربع مرات، وهذا نشرح المحاضرة القادمه. عن اذنكم، وان شاء الله نلتقيكم بمحاضرات اخرى. روحوا بلا رجعه. شنو السبب؟ ليش؟ السلام عليكم طلابنا وطالباتنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. واليوم مو نكمل، هي محاضرة اضافية بغير يوم، بس تابع المحاضرة البارحه. تابع يا محاضره؟ هو اسئلة الربط بين القطوع، ست اسئله. ايش قد؟ هذني ست اسئله، اذا اخذتهن راح تحل شكو سؤال ربط بين القطوع. بس انا انصحك نصيحة لله، هذني لا تقرا لي اياهن، هن ذني صح مهمات، بس لا تقرا لي اياهن اذا ما مضبط الناقص ومضبط المكافئ ومضبط الزائد. شوف، الفصل الثاني مو مثل الفصل الاول. الفصل الاول اذا درست الاساسيات وعرفت X و Y، راح درست الصيغة القطبيه، تنضبط الصيغة القطبيه، ينضبط دي موفر، تنضبط النتيجه، حتى اذا ما دارس X و Y، ما دارس الجذور، ما دارس حل المعادله، مو اشكال. بينما عندك الفصل الثاني، انصحك نصيحة لله، لا ينقري على شكل مراجعه مركزه، ما ينقري اصلا، واللي يقول لك ادرسك اياه على شكل مراجعه مركزه يضحك عليك. الفصل الثاني اذا ما يندرس من اول محاضرة لاخر محاضرة ما ينفهم. انصحكم نصيحة انه الفصل الثاني اذا ما تدرسه من اول محاضرة لاخر محاضرة كل شيء ما تفتهم من يمه. اذا عبرت بمحاضره واحدة تنسى الفصل الثاني كله، لان افكاره هوايه. افكاره شنو؟ وفكره تكمل فكره. الفصل الثاني نصيحه، لا تضيع وقتك تقرا مراجعه مركزه، ولا تضيع وقتك تقرا المهمات مالاته، ما بي شيء اسمه مهمات. الفصل الثاني يندرس من اول فقره لاخر فقره، بي شغلات مو مهمة ما تجي، بس اساسية بالفصل، ما تخليني نفتهم بقية المواضيع. ارجع واقول واعيد واكرر، الفصل الثاني ما يندرس لا بمراجعه مركزه ولا من النص ولا من النهايه، لازم يندرس من اول محاضره. المرور ثلاثة انواع، كم نوع؟ المرور ثلاثة انواع، كم نوع؟ زائد يمر وناقص يمر وبؤغه تمر. المرور كم نوع؟ ثلاث انواع. المرور ثلاثة انواع، راح ادمجهم كلهم بمحاضره واحده، محاضرة البارحة ومحاضره اليوم. المرور ثلاث انواع: اولا زائد يمر، ثانيا ناقص يمر، ثالثا بؤغه تمر. بابا، اذا زائد يمر دائما A، بؤغه تمر، العفو، ناقص يمر، بؤغه تمر. وهذا كله وضحته بالتفصيل. وضحته شنو بالتفصيل؟ جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة يا قطع؟ يقول لك اريد معادلة القطع الزائد. اذا السؤال هسه احنا بابا نقرا السؤال كلمة كلمه. قلت لك المن والالى والفي والعلى والباء واللام، هذني احرف الجار تاثر بالسؤال وتقلبه 360 درجه. جد فعل امر، جد فعل شنو؟ ده يامرني. جد معادلة القطع، اخلي في بالي معلومة انه انا راح اطلع معادلة قطع، انه السؤال راح يختم بمعادله قطع، اللي هو كسر ناقص كسر يساوي دائما هنا A تربيع، ودائما هنا من هو؟ بينما X تربيع و Y تربيع تتغير حسب موقع البؤغه. اريد اسالكم سؤال قبل لا ابدا احل هذا السؤال. احتمالات القطع المكافئ ايش قد؟ خمسة. احتمالات القطع المكافئ ايش قد؟ الاحتمال الاول يعطي معادلة ويطلب بؤغه ودليل. يعطي معادلة وش يطلب؟ نقارن، صح؟ الاحتمال الثاني يعطي بؤغه ودليل ونعوض شنو؟ ونطلع شنو؟ معادله، نعوض، صح؟ الاحتمال الثالث قطع يمر بنقطه. الاحتمال الثالث قطع شنو؟ نكتب المعادلة المعنية مرتين، نعوض النقطة في المعادلة الاولى، تنتج قيمة B، عوض B بيا معادله. الاحتمال الرابع قطع يمر بنقطتين، قطع يمر بكم نقطه؟ طبعا قلنا البؤغه تقع على الاشاره، وايضا نكتب المعادلة مرتين، عوض النقطة بالمعادله الاولى، تنتج قيمة B، عوض B بيا معادلة؟ الثانيه. الاحتمال الخامس يا بطل يتذكر يا شنو؟ دليل قطع يمر بنقطه، يختلف عن الاحتمال الثالث اللي هو قطع يمر بنقطة. دليل قطع يمر بنقطة، إذا قال لك دليل قطع يمر بنقطة لازم نستخرج الدليل من النقطة. نستخرج الدليل منين؟ ثم نحوله إلى بؤرة. نطلع الدليل منين؟ ونقلب إشارته يتحول إلى بؤرة. نستخرج الدليل من النقطة ثم نحوله إلى بؤرة. والمرور كم نوع؟ ثلاثة: زائد يمر، ناقص يمر، بؤرة تمر. ركزوا وياي. جد معادلة القطع الزائد، طلع معادلة قطع شنو؟ جد معادلة القطع الزائد الذي يمر. من يمر؟ اذا زائد يمر. اي جد معادلة القطع الزائد الذي يمر، يعني زائد يمر، صح؟ وين يمر؟ ببؤرة الناقص. لازم نطلع بؤرة الناقص. لازم شو نطلع؟ الزائد اذا مر بيها شو تصير؟ اي. واذا الناقص مر بيها ما يصير هي ناقص. بعدين نوضح الكلام. جد معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع الذي يمر، يعني زائد يمر، غير اعرف وين يمر اني، يمر ببؤرة القطع الناقص. جيب هذا القطع الناقص. معادلة القطع الزائد، جد معادلة يا قطع الذي يمر ببؤرة القطع الناقص. وين يمر؟ يمر ببؤرة القطع الناقص. خلينا نجيب هذا القطع الناقص اللي هو شنو؟ هو 36، بلا صوت، 36 x تربيع زائد 11 y تربيع يساوي 396. بس هذا القطع الناقص ما مرتب، اقسمه على شقد؟ 396 على 396 على 396. راح اكتب النواتج جاهزه، راح اكتب النواتج شنو؟ جاهزه. تجيني تقول: استاذ، قسم لي 396 كم 36. اقول لك: بابا، انا بمحاضره صعبه، انا بمحاضره شنو؟ مو مال اقسم. التقسيمه خلي عليك، بعلمك عليه يعني، صح لو خطا؟ انت تحير بيه. على 36 بيها واحد، على 36 بيها 11، على 11 بيها واحد، على 11 بيها 6. صفة المعادلة x تربيع على 11 زائد y تربيع على 36 شو يساوي؟ كل ما تحركت خطوة ارجع اقرا السؤال مرة اخرى. جد معادلة القطع الزائد، يريد معادلة يا قطع الذي يمر. اذا زائد يمر شو حصل؟ اي. زين، اريد اعرف وين يمر. قال لي: الذي يمر ببؤرة القطع الناقص، بالبؤرة مال هذا القطع. زين، هذا القطع الناقص شلون اطلع له بؤرة؟ حلال المشاكل مال ناقص، صح؟ b تربيع زائد c تربيع. ابني، ال a تربيع الكبير ايش قد؟ ال b تربيع الصغير ايش قد؟ اني اريد ال c تربيع. موجب 11 تنقل، 36 ناقص 11، اذا c تربيع 5. اذا ال c تساوي زائد ناقص. اذا البؤره من راح اكتبها مكانها وين؟ الكبير جوا y بالقطع الناقص، يعني البؤره وين؟ الصادات. اعيد، جد معادلة القطع زائد، يريد معادلة قطع زائد ايش بيه؟ الذي يمر، يعني زائد يمر، وين يمر؟ ببؤرة الناقص. زين، مو هاي بؤرة الناقص؟ زائد يمر بها، اذا زائد يمر اي، اذا زائد يمر اي يساوي 5، a تربيع. لو قال لك جد معادلة القطع الزائد الذي بؤرته بؤرة الناقص، شو تصير؟ c. جد معادلة القطع الزائد الذي رأسه بؤرة القطع الناقص a. جد معادلة القطع الزائد الذي قطبه بؤرة الناقص b. جد معادلة القطع الزائد الذي يمر ببؤرة الناقص a. لو قال لك بؤرته بؤرة الناقص c، لكن قال لك يمر ببؤرة الناقص، بالك يا مصطفى؟ اذا يمر شو يصير؟ لان زائد يمر نحصل a. قلت لك هذا كله وين؟ بالزباله وما اهتم اليه. بالك وياي؟ واحدى بؤرتيه، حلو، هي بؤرة القطع الذي رأس نقطة وبؤرته وين؟ عالصادة، ودليله يمر بالنقطة بالقطع المكافئ. ارجع للي ورا، اذا دليلي يمر بنقطة يا احتمال؟ قلت لك خامس. اذا دليلي يمر بنقطة يا احتمال؟ مو قلت لك نستخرج الدليل من النقطة ثم نحوله إلى بؤرة؟ نستخرج الدليل منين؟ من النقطة، ثم شو نحوله؟ إلى بؤرة. قال لك بؤرته وين؟ على الصادات. قال لك بؤرته وين؟ إذا البؤرة على الصادات الدليل 7، وإذا البؤرة على السينات الدليل 4. البؤرة وين؟ قال لي على الصادات، إذا الدليل y يساوي 7، هذا الدليل، صح؟ لو قال لك بؤرته على السينات الدليل x يساوي 4. زين، هذا الدليل مو لازم نحوله إلى بؤرة؟ جيد، ممتاز. نفس المكان بس عكس الإشارة، هاي البؤرة. قال لك وإحدى بؤرتيه، وإحدى شنو؟ ده يحكي على الزائد، ده يحكي على اليمن، يعني يقول لك بؤرة الزائد من هي؟ بؤرة القطع المكافئ الذي دليله يمر بالنقطة. زين، إذا قطع مكافئ دليله يمر بنقطة، شلون أطلع البؤرة؟ لازم الدليل نستخرجه من النقطة. الدليل نستخرجه منين؟ البؤرة وين قال لك؟ يعني الدليل y يساوي 7، شو حوله؟ صفر وسالب. قال لك بؤرته بؤرة المكافئ، بؤرته بؤرة من هو؟ الذي دليله يمر بالنقطة. مو هاي بؤرة المكافئ؟ تصير بؤرة للزائد. فوائدها، هاي بؤرة المكافئ وياي نفسها بؤرة الزائد. إذا بؤرة للزائد ايش تعطيني؟ C وموقع. C شو تساوي؟ 7. C تربيع والموقع؟ صادات. شوف بابا، ال A على الصادات، صح؟ والبؤره وين؟ يعني اكثر من دليل اعرف موقع البؤره. اذا ال A على الصادات، البؤره وين؟ وهنا البؤره ايضا على الصادات. زين، تعال، هاي منيه؟ هاي منيه؟ اول حل المشاكل مال منو استخدمناه؟ ثاني حل المشاكل نستخدم مال شنو؟ يلا، مال زائد. شو يقول؟ C تربيع يساوي A تربيع. ال C تربيع ايش قد؟ ال A تربيع. ال B تربيع ايش تطلع؟ موجب 25 تنقل، 49 ناقص 25. يلا، جد معادلة يا قطع؟ الزائد. دائما هنا ال B تربيع وهنا البؤرة وين؟ Y تربيع. اعيد، جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع؟ جد معادلة القطع الزائد. بالاخير اطلع معادلة قطع شنو؟ الذي يمر. اذا زائد يمر وين يمر؟ لازم اطلع بؤرة الناقص، مو؟ 36 X تربيع زائد 11 Y تربيع يساوي على ايش قد؟ على ايش قد؟ صح؟ بيها واحد، بيها ايش قد؟ بيها واحد، بيها ايش قد؟ شو يساوي؟ X تربيع على 11 زائد Y تربيع على 36 شو يساوي؟ جد معادلة القطع الزائد الذي يمر ببؤرة الناقص، مو لازم اطلع البؤرة مال هذا الناقص؟ وتاج وياي، شلون اطلع البؤرة مال هذا الناقص؟ احسنت. الكبيرة A تربيع، الصغيرة B تربيع، وال C تربيع. 11 تنقل، C تربيع تساوي 25. ال C شو تساوي؟ زين، مكانها وين هاي؟ الكبير جوا Y. جد معادلة القطع الزائد الذي يمر ببؤرة الناقص. هاي بؤرة الناقص لو مو هاي بؤرة الناقص؟ زائد يمر بها، صح؟ إذا زائد يمر بهاي النقطة، إذا A 5 A تربيع، وال A وين؟ يعني البؤرة وين؟ هذا أول دليل، البؤرة على الصادات، وإحدى بؤرتيه، وإحدى شنو؟ بؤرتيه هي بؤرة القطع الذي دليله يمر بالنقطة 4 و7 وبؤرته على الصادات. بالك وياي، إذا دليلي يمر بنقطة يا احتمال؟ إذا دليلي، تبارك، إذا دليلي يمر بنقطة يا احتمال؟ إذا دليلي يمر بنقطة يا احتمال؟ قلت لك إذا دليلي يمر بنقطة احتمال خامس، لازم نستخرج الدليل من النقطة ثم نحوله إلى بؤرة. البؤرة وين قال لي؟ يعني الدليل Y يساوي 7. الدليل Y شو يساوي؟ هذا دليل، صح؟ زين، لو قال لي بؤرته على السينات، الدليل X يساوي 4، صح؟ نحوله الى شنو؟ الى بؤرة، نفس المكان. قال لك واحدى بؤرتيه بؤرة المكافئ، مو هاي المكافئ بؤرته؟ لا، تصير بؤرة للزائد، لان قال لك واحدى، ركزوا على الكلام، واحدى بؤرتيه بؤرة المكافئ المار دليله بالنقطة. اذا اريد اطلع بؤرة المكافئ المار دليله بالنقطة، نستخرج الدليل من النقطة ثم نحوله الى بؤرة. واحدى بؤرتيه ده يتكلم عن الزائد، صح؟ اذا هاي راح تصير بؤرة للزائد. اذا صارت بؤرة للزائد فوائدها C تربيع والموقع. كم دليل عرفت البؤرة صارت؟ من A ومن البؤرة. هاي C تربيع، هاي من هي؟ اول حلال مشاكل مال ناقص، ثاني حلال مشاكل. C تربيع ايش قد؟ ال A تربيع. ال B تربيع ايش تطلع؟ موجب 25 تنقل. واحدى بؤرتيه، ركزوا ليدي، اعيد، جد معادلة القطع الزائد يمر ببؤره الناقص، غير لازم اطلع بؤرة الناقص. اذا طلعت بؤرة الناقص، الزائد ايش بيه؟ يمر بها. اذا زائد يمر بها شو تصير؟ A. واحدى بؤرتيه بؤرة شنو هاي؟ زائد. واحدى بؤرتيه غير الزائد، قال لي نفسها بؤرة المكافئ. قال لي واحدى بؤرتيه بؤرة المكافئ. بؤرة من هو؟ مكافئ دليله يمر بنقطه. شلون اطلع البؤره؟ لازم نستخرج بالبداية الدليل. اذا صادات، Y شو تساوي؟ 7. اذا صادات، Y شو تساوي؟ واذا سينات، X تساوي، Y تساوي 7 لين صادات. احوله الى شنو؟ هي 7 شو تصير؟ واحدى بؤرتيه بؤرة المكافئ، مو هاي بؤرة المكافئ؟ تصير له بؤره. C 7، C تربيع، هاي C تربيع، هاي A تربيع. حلال مشاكل شو يطلع لي؟ طلعت B تربيع ايش قد؟ وال A تربيع. المعادلة اكتب لها وياي شوي، تعبون نفسكم على هاي المحاضره. الفكرة الاخيره، الفكرة شنو هي؟ قطعان زائد وناقص. قطعان شنو؟ احداهما يمر ببؤره الاخر. احداهما شنو؟ كلام شوية عليه ملاحظه، تختلف عليه ملاحظه. شنو؟ والسؤال موجود بالتمارين العامه، والتمارين العامة حذف، بس يخوف. بس شنو؟ يخوف. انتبهوا وياي، قطعان زائد وناقص. قطعان شنو؟ احداهما يمر ببؤرة الاخر. يقول لك ملاحظة: اذا ذكر قطع ناقص وزائد، احداهما يمر ببؤرة الاخر. اذا سمعت بالسؤال قطعان زائد وناقص، احداهما يمر ببؤرة الاخر. اذا سمعت شنو؟ قطع زائد وناقص. اذا سمعت شنو؟ قطع زائد وناقص، احداهما يمر ببؤرة الاخر. وين ما تسمع احداهما يمر ببؤرة الاخر، قطع زائد وناقص، احداهما يمر ببؤرة الاخر، تسوي له هاي الملاحظة. تسوي له شنو؟ هاي الملاحظة: ال A مال ناقص تساوي ال C مال زائد، وال C مال ناقص تساوي ال A مال زائد. اخر شيء بالفصل الثاني، ال A مال ناقص شو تساوي؟ C مال زائد، وال C مال ناقص شو تساوي؟ A مال زائد. ال A مال ناقص شو تساوي؟ وال C مال ناقص شو تساوي؟ A مال زائد. تعال خلينا نحل السؤال. قطعان زائد وناقص، احداهما يمر ببؤرة الاخر. قطعان شنو؟ زائد وناقص، احداهما يمر ببؤرة الاخر. وين ما تسمع احداهما يمر ببؤرة الاخر، وين ما تسمع احداهما شنو؟ تقول لي هنا ناقص، هنا شنو؟ وهنا زائد. لازم تطلع A تربيع و B تربيع و C تربيع مال ناقص، ولازم تطلع A تربيع و B تربيع و C تربيع مال منو؟ مال زائد. تعال، من وين مطيك اياه بالسؤال؟ على ان معادلة القطع الناقص. مطي معادلة قطع شنو؟ مطي معادلة قطع شنو؟ جيبها، تعال، شنو هي؟ شو يساوي؟ على ايش قد؟ على ايش قد؟ على ايش قد؟ بيها واحد، بيها ايش قد؟ بيها واحد، بيها ايش قد؟ X تربيع على 5، Y تربيع على شو يساوي؟ نوع القطع ناقص. نوع القطع ال A تربيع مالته ايش قد؟ عافية. ال B تربيع مالته ايش قد؟ 9. ال A تربيع 25 وال B تربيع ايش قد؟ ال C تربيع مالته ايش تطلع؟ ال C تربيع ايش قد؟ 16، لان A تربيع A تربيع يساوي B تربيع زائد C تربيع، صح؟ يلا بالك وياي، ال C تربيع مالته ايش يطلع؟ هاي A تربيع B تربيع C تربيع، صح؟ ال A تربيع ايش قد؟ وال B تربيع وال C تربيع. اذا C تربيع مالته ايش قد؟ حلو، طلعت ال A تربيع وال B تربيع وال C تربيع. زين، تعال، قال لك ال A مال ناقص نفسها شنو؟ C مال زائد. ال A مال ناقص نفسها للزائد شنو؟ C. ال A مال ناقص شو يصير للزائد؟ C. اذا 25 وياي. وال C مال ناقص شو يصير للزائد؟ ال C مال ناقص تصير A مال زائد ايش قد؟ 16. ايش عندي يعني؟ A تربيع. ايش عندي؟ B تربيع. شو يطلع؟ العفو، عندي A تربيع و C تربيع، شو يطلع؟ B تربيع. حل المشاكل مال منو؟ C تربيع يساوي A تربيع زائد B. بابا، C تربيع ايش قد؟ وال A تربيع، ال B تربيع ايش تطلع؟ تنقل، B تربيع تساوي ايش قد؟ وضح؟ هسه عيد، تعال، ايش قال لك؟ قطعان زائد وناقص، بس من تشوف احداهما يمر ببؤرة الاخر لازم تسوي له هذا المخطط. اذا سمعت احداهما يمر ببؤرة الاخر، قطعان زائد وناقص، احداهما يمر ببؤرة الاخر، لازم شو تسوي لي؟ هذا المخطط. تعال، قال لك يابا جد معادلة القطع الزائد. جد معادلة يا قطع؟ على انه معادلة القطع الناقص اعطاك اياها. ايش راد معادلة يا قطع؟ الزائد. جد معادلة القطع، انا هسه مال A تربيع مال زائد عندي وال B تربيع عندي، اقدر اكتب له معادله، صح؟ اعيد. طيب، الساحة بابا، وين خاولي؟ انتبه علي، انتبه علي، راح اعيد لك الفكره. قطعان زائد وناقص، وين ما تسمع عبارة احداهما يمر ببؤره الاخر لازم تسوي لي هذا المخطط. تعال، وين ما تسمع شنو ابويا؟ عبارة احداهما يمر ببؤره الاخر. تعال، انتبه علي. تعال، ايش؟ اسكت لي وركز وياي. اذا سمعت قطعان زائد وناقص، اعطيني مي بابا، اعطيني مي. اذا سمعت قطعان زائد وناقص، احداهما يمر ببؤرة الاخر، ال A مال ناقص شو تصير؟ C للزائد، وال C مال ناقص شو تصير؟ يلا، ال A مال ناقص شو تصير؟ C الزائد، وال C مال زائد شو تصير؟ لان قال لك احداهما يمر ببؤرة. الله يعافيك. قطعان زائد وناقص، اذا سمعت قطعان زائد وناقص، احدى تعبتوني. قطعان زائد وناقص، قطعان شنو هو؟ اذا سمعت احداهما يمر ببؤرة الاخر. اجت الحل، اجت المن. تعال تقسم السبوره كم قسم؟ او الواقع ناقص وهذا. يلا، A تربيع B تربيع، وهنا كذلك A تربيع. من هو المعلوم؟ جيب اطلع ال A تربيع وال B تربيع وال C تربيع مراته، صح؟ شنو هو المعلوم؟ 9 X تربيع زائد 25 Y تربيع شو يساوي؟ على ايش قد؟ على ايش قد؟ بيها واحد، بيها ايش قد؟ بيها واحد، بيها ايش قد؟ X تربيع على 25 Y تربيع على 9 شو يساوي؟ هاي المعادلة شنو هو؟ ناقص ال A تربيع مالته ايش قد؟ حلو، وال B تربيع 9. اذا اطبق له حلال مشاكل، ال C تربيع مالته ايش قد؟ لان احنا A تربيع تساوي B تربيع زائد C تربيع، A تربيع 25 تساوي B تربيع ايش قد؟ زائد C تربيع مجهوله، 9 تنقل 25 ناقص 9. حكي عدل ولا مو عدل؟ سوي لي هاي ال X قلت لك عليها. ال A مال ناقص شو يصير الزائد؟ حكي عدل ولا مو عدل؟ يلا، وال C مال زائد شو يصير؟ A للناقص ايش قد؟ 16. صعبة ولا سهلة؟ هسه ايش عندي؟ ال A تربيع وال C تربيع، شو اريد؟ ال B تربيع، حلال مشاكل مال من وين؟ يلا، C تربيع يساوي A تربيع زائد B تربيع، C تربيع ايش قد؟ وال A تربيع وال B تربيع 9. بابا موجب، عفوا، موجب B تربيع تنقل سالب B تربيع، 25 ناقص 16، اذا B تربيع ايش قد؟ ال B تربيع ايش قد طلعتها؟ ده يقول لك جد معادلة القطع الزائد، يريد معادلة القطع شنو؟ يعني كسر ناقص كسر يساوي ثابتة. هنا ال A تربيع ايش قد؟ ثابتة. هنا ال B تربيع ايش قد؟ 9. اريد موقع البؤرة، موقع شنو؟ البؤرة. بابا ركز وياي، موقع شنو؟ قال لك احداهما يمر ببؤرة الاخر، احداهما شنو؟ يعني قطع يمر ببؤرة قطع اخر. ركز وياي على السبورة، القطع الناقص بؤرته وين؟ القطع الناقص بؤرته وين؟ هذا القطع الناقص بؤرته وين؟ اذا القطع الناقص بؤرته على السينات، الزائد وين بؤرته؟ على السينات، على السينات بابا، X تربيع Y تربيع، لان احداهما يمر ببؤرة الاخر. اعيد، قطعان زائد وناقص، قطعان شنو؟ احداهما يمر ببؤرة الاخر، اذا سمعت احداهما يمر ببؤرة الاخر تخلي A تربيع و B تربيع و C تربيع مال من وين؟ وتخلي A تربيع و B تربيع و C تربيع مال من وين؟ تعال، ايش عندك معادلة يا قطع؟ ناقص، ال A تربيع مالته ايش قد؟ ال B تربيع مالته ايش قد؟ ال C تربيع ايش تطلع؟ مو صح ولا خطا؟ تعال بابا، ال A تربيع مال ناقص شو تصير؟ C تربيع، يعني 25 جيبها هنا، وال C تربيع مال ناقص شو تصير؟ A تربيع مال زائد 16 خليها هنا. كم معلوم صار عندك؟ A تربيع و C تربيع، شو اريد؟ حلال مشاكل مال من وين؟ صعب؟ اذا نعم اسال. قطعان زائد وناقص احداهما يمر ببؤرة الاخر، كم دقيقة صار؟ كم دقيقة؟ الكاميرا 18 18. بابا قطعان زائد وناقص، قطعان شنو؟ اذا سمعت احداهما يمر ببؤرة الاخر. اعيد مرة الاخ، اعطيني، انتبه علي بابا. لا بابا لا، ما عليكم بيه، ما عليكم بيه، ما عليكم بيه، انتبه علي. لا تتلوق، لا تتلوق، لا تتلوق، تطلع، لا تتلوق. يا دي سهل بابا، انا طبعا دماغك. تعال اسكت بابا، لا اسكت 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 لي بابا. وياك حيدر؟ راح اشرب جقاره؟ تعال، هذا يستغل فرصة امه تطلع حتى يشرب جقاره. يلا تعال تعال، ايش سمعنا؟ قطعان، انتبه علي بابا، قطعان زائد ونا احداهما يمر ببؤرة، وين ما تسمع احداهما يمر ببؤرة. يلا هنا شنو؟ ناقص، وهنا A تربيع B تربيع، كذلك A تربيع B تربيع C تربيع. تعال، قطعان زائد وناقص احداهما يمر ببؤرة الاخر، قطعان زائد وناقص احداهما شنو؟ يمر ببؤرة الاخر. اكتب ناقص بزائد، A تربيع B تربيع، A تربيع B تربيع C تربيع. للطاق يا شنو؟ وراد الطاق ناقص وش راد؟ جيب الطاق يا شنو؟ 9 x تربيع زائد 25 يصير x تربيع على 25، صح؟ و y تربيع على، قسمت على 225، صح؟ شنو هذا القطع؟ المعاليم مالت ال a تربيع ايش قد؟ ال b تربيع ايش قد؟ ال c تربيع بحلال المشاكل ايش تطلع؟ 16. سوي ال x، ال a تربيع مال هذا شو تصير؟ 5، وال c تربيع مال هذا 8. شلون اطلع ال b تربيع مال هذا؟ مال من ومال زائد ايش تطلع؟ 9. جد معادلة يا قطع؟ اكيد هو الطاق الناقص. الطاق شنو هو؟ الناقص ايش راد؟ الزائد. هاي من هي؟ هاي من هي؟ البؤرة وين؟ على السينات. اكتب له معادلة البؤرة على السينات. صعب؟ وضحا؟ اكيد؟ وضح؟ نص نص؟ صدق؟ وضح؟ وضح بويه؟ وضح طلابنا؟ هذا افكار بابا، افكار خارجية لني وبعيدات، بس يفيدنكم. ما اقدر اعوفهن واغلس عليهن، ما اقدر. شنو؟ وضحان؟ اتمنى يكونوا واضحات. يعني اقدر اقول انه هذه اسهل طريقه يعني بالله الكريم، ولو اكو اسهل من هاي الطريقة كان جبتها لك انا، ماشي؟ وبهاي المحاضرة نختم كل افكار الفصل الثاني. لا، ما خلصنا، بقت اسئلة اضافية بعد اكثر، اسئلة لكم بابا. اقدر باوع، اقدر اشرح مثل 10 محاضرات مثل ما يسوون البعض هنا عندنا بالكوت، واقدر اسوي ب 12 محاضرة ويسووا بثمان محاضرات. انا مدرس من المدرسين قبلي قال لي: والله اكمل الثاني بثمان محاضرات. وين لحد الان اعتقد وياكم ايش قد؟ 20 لو 19 لحد الان، وبعد بي خمس محاضرات، سته، اكمله ب 24 25 محاضره. قلت اي بابا، حتى نستوفي الفصل كله. وبهذه المحاضرة ننتهي وياكم او نختم محاضرة اليوم. عن اذنكم.